كم عملية تجميل صاروا لليوم؟ ما ينعدون. اخاف من العين، يحسدوني، يقولون كلها مسوي. اي لا، انا اخاف من الحسد، تعرفون يعني. بس شنو العمليات انا سويتهن ما ينعدن. اي والله. شنو هاي هنا؟ طوبات هذني هنا، وهنا شنو هاي؟ زحليقان هاي هنا هذني. يا اخوان ما اعرف والله، والله ما احب يعني اقلد زيادة على الشخص، لكن ما حلو، يغير الجمال الطبيعي حلو. يعني ليش الكثرة؟ ليش هاي هيجي قايلة؟ انتي ليش؟ شوي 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 هيك شوي، يعني بس شوي رتوش. إي ليش لكم؟ ليش هالكثرة؟ قلت لكم، ارجع اقولها، لو عندك خطأ معين بوجهك هذا انت ما حابه، مو هاي تصير ادمان بيك، دك تصير ادمان ادمان. شلون الوشم؟ هاي انا ايدي كلها موشمه، هاي حتى انتو تاخذوها نبذه، هاي يصير ادمان. من تشتغل شيء خلي فقط الشيء هذيك بسيط. انا على مودكم، انا من دا والله العظيم دا تشوفوني دا اطلع واحكي، ممكن لا تعتبروا تقليد ابد، بس على مودكم. اوعوا دك اوعوا خرب.